السلام عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحه جيده. اليوم نهار جديد وفيديو جديد. اليوم ان شاء الله مع لي ديليس دو ساره راح نشارك معكم وصفه شربات المحلات كما يتباعوا في المحلات. يعني تبعوا برك الخطوات، يعني راح تكونوا وصفه سهله وبنينه بزاف وتخرج لكم كميه كبيره. اذا ما نطوش عليكم راح نمروا لطريقه التحضير. اذا راح نبداو. عندي هنايا نص كاس تاع السكر، وراح نزيد عليه نص كاس تاع عصير الليمون، وراح نزيد له هنايا كميه صغيره من الماء. يعني هنايا بالنسبه للماء عندي 2 لتر تاع الماء، وراح نضيف له كاس تاع الماء ثاني. اذا هنايا راح نديرو كميه صغيره تاع الماء كما راكم تشوفوا. ودوكا راح نجيبو لو بغا ميكسور نبداو نمكسيو فيه. يعني هنايا راح نميكسيو حتى يذوب لي كامل هذاك السكر، يعني نبقاو نضربو حوالي دقيقتين. يعني راح تكون سهله وسريعه التحضير. اذا هنايا لو كان ما ديروش لاسيد سيتريك امبوسيبل راح تجيكم لو غو كيما تاع برا. اصلا يستعملوا في لي طارت سيترون اصحاب المحلات، يعني اصحاب المحلات ما يديرلكمش يعني القرص 100%، دائما يديروا لاسيد سيتريك يعني باش تكون ايكونوميك. هنا يعني نبقى نخلط فيها بيان حتى يذوب لي هذاك السكر. اذا عندي هنايا لاغون تاع الشربات. اذا انا راح نكيل بالبوشون يعني كيما هذه. انا راح ندير ان بوشون يدمي، يعني لازم نعطي لكم الكيل اكزاكت. راح ندير ان بوشون يدمي بهذه الطريقه. درت بوشون، دوكا راح نزيد نص بوشون كيما راكم تشوفوا. والان راح نزيد لها مستحلى بالليمون، يعني هاو كيفاش داير، يعني يتباع عند مستلزمات الحلويات. اذا هنايا راح ندير نص بوشون كما راكم تشوفوا هنا باش يعطي لي الذوق واللون. يعني هنايا ما تكثروش بزاف، انا ما نحبش يجي اللون تاعها فونسي بيان سور. كل واحد والغو تاعو هكذا. هنا نبقى نخلط فيها. اذا هنا فرغت هذاك اللي رحيته في دونزين سالادي. دوكا راح نزيد عليها هذيك الكميه تاع الماء اللي بقات لي في الكاس، ونزيد لها 2 لتر تاع الماء. كما قلت لكم راح نزيدو لها 2 لتر تاع الماء، يعني هاد الكميه درنا 2 لتر تاع الماء وكاس. اذا هنايا راح نبقى نخلط بالبغا ميكسور باش نزيد نرحيه بيان باش يمتزجوا المكونات. يعني بهذه الطريقه، طريقه جد سهله وسريعه التحضير، يعني ما تشدلناش كامل الوقت. اذا شوفوا هنايا انا راح نضيف هنايا ملعقه كبيره تاع حمض السيتريك، يعني لاسيد سيتريك، ونبقى هنايا نخلط بالبغا ميكسور مده دقيقتين. وهنا راح نزيد ملعقه صغيره تاع الفانيلا، يعني لا فاني من الاحسن يكون تاع لا بودر، لا فاني بودر. وراح نزيد عليها ملعقتين كبار تاع المزهر. ودوكا راح نكمل نخلط بالبغا ميكسور، يعني شويه برك كما راكم تشوفوا باش يمتزجوا المكونات تاعنا.
اذا الان راح نضيف لها لي ترونش تاع القارص، يعني باش تعطي لي مذاق رائع. اذا شوفوا هنايا خلصنا الوصفه تاعنا سهله وسريعه التحضير، يعني حاجه نقيه ودرناها في دارنا وراح نخليها تبرد في الثلاجه. اذا هاي ديك الوصفه تاعنا راهي خلاصت كيما راكم تشوفوا. جات ما شاء الله. ان شاء الله تكون عجبتكم، واذا عجبتكم ما تنسوش ديروا لي جيم تابوني وتفعلوا الجرس وتخليوا لي كومونتير تاعكم، وكي تسيوها ثاني خليوا لي كومونتير ان شاء الله تعجب لكم. مع ليا غير نقول لكم تبقاو على خير، نتلاقاو في فيديوهات جديده، مع السلامه.